بوتين يشهر سلاحه السياسي وبن سلمان يفرض عباءته. سلاح التحكم بالغاز بات بمثابة الصواريخ العابرة للقارات. فما هو مصير الغرب إذا ما سلك النفط الخليجي طريق الغاز الروسي؟ التقارب السعودي الروسي. بعد مضي ما يقارب 8 أشهر من الحرب على أوكرانيا، بلغت العلاقات الروسية السعودية أعلى مستوياتها. ففي الوقت الذي قررت فيه الولايات المتحدة وأوروبا وبريطانيا تكثيف جهودها لمواجهة روسيا، اختار ولي العهد السعودي تعميق العلاقات مع موسكو. وقد ظهر تحدي الرياض لحلفائها بشكل جلي في لقاء أوبك بلس الأخير الذي عقد في فيينا، حيث حصلت روسيا أثناء اللقاء على منعطفها الأهم في حربها مع أوكرانيا. قرر البلدان رفع أسعار النفط العالمية عبر تخفيض معدلات الإنتاج ما بين 1 إلى 2 مليون برميل في اليوم. استفادت السعودية أكبر مصدر للنفط في العالم من ارتفاع الأسعار الناجم عن الحرب الروسية مع أوكرانيا، كما قاومت طلبات دول غربية لزيادة إنتاج الذهب الأسود في مسعى لكبح أسعاره. هذا التحرك يأتي وسط عمليات انقطاع إمدادات الغاز إلى أوروبا، الأمر الذي يزيد من تدهور أزمة أمن الطاقة في وقت يقترب فيه الشتاء بالشمال الأوروبي. الموقف الأمريكي من التقارب السعودي الروسي. مع بداية الحرب الروسية على أوكرانيا وتحديدا في 24 من شباط الفائت، تسابق الزعماء الغربيون بمن فيهم الرئيس الأمريكي بايدن على زيارة المملكة العربية السعودية طلبا لمزيد من النفط بهدف مكافحة ارتفاع التضخم وتكاليف الاقتراض في بلدانهم، لكنهم جميعا عادوا بخفي حنين. خاطرت السعودية بصفتها الزعيمة الفعلية لمجموعة منتجي النفط بإثارة حفيظة الولايات المتحدة عندما قررت تكتل خفض الإنتاج، وأدت هذه الخطوة إلى ارتفاع أسعار النفط. وتوعد بايدن بأنه ستكون هناك عواقب على علاقات واشنطن بالرياض، وذلك بعد أن دعا العديد من أعضاء مجلس الشيوخ البيت الأبيض إلى تجميد كافة أوجه التعاون مع السعودية، بما في ذلك مبيعات الأسلحة ردا على قرار الأوبك بلس. الرد السعودي. صرحت وزارة الخارجية السعودية أن المملكة ترفض الإملاءات، متذرعة بأن الرياض تعمل على حماية الاقتصاد العالمي من تقلبات الأسواق البترولية. ورغم أن هذا الرد لم ينطلي على الإدارة الأمريكية، إلا أن واشنطن لم تقدم على أي شيء من شأنه أن يخاطر بأمن قطاع النفط في المملكة، خاصة وأن أي ضرر سيقع على هذا القطاع الحيوي سيؤدي إلى ارتفاع الأسعار بشكل حاد، وسيدفع الرياض إلى التقارب أكثر مع الصين وروسيا. ظهور الدول العربية على الساحة العالمية يغير وجهات النظر. السعودية تتحكم بالذهب الأسود، أقوى الأسلحة السياسية. الجزائر وتونس تتوجه إليهما الأنظار الأوروبية من أجل بديل الغاز الروسي. قطر قاب قوسين من العالمية أو أدنى. أوروبا على موعد مع الشتاء الذي سيفجر ربيع شعوبها. برودة الدب الروسي تدل على خطاه الثابتة. الحرب النووية تقرع أبواب العالم، فما هو المصير المنتظر؟ يتساءل المتسائلون.